مضاد حيوي طبيعي، صنع منزلي بجودة عالية ضد السعال أو الكحة. شافانا الله وإياكم منها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وبالصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم يحلو الحديث والكلام. من قناة منوعات لينا، أرحب بكم متابعي الأعزاء الأفاضل، وكذلك الجدد الذين انضموا حديثا إلى قناتي. ما عليكم إلا الاشتراك في القناة حتى تتوصلوا بجديد الفيديوهات. فضلا وليس أمرا، شاركوا الفيديو في مواقع التواصل الاجتماعي حتى تعم الفائدة، فالدال على الخير كفاعله. بعد أن تضعوا له إعجاب، ولا تحرموني من تعاليقكم المحفزة التي تشجعني على المضي إلى الأمام. بسم الله على بركة الله. عندي حبتين من اللفت، هذا اللفت البنفسجي. بعد غسلهما وتنظيفهما جيدا مسحتهما. في الأول سأقطع هذه القشرة بهذا الشكل، تكون كالغطاء، لا أرميها أبدا. سأضعها جانبا، وسأحاول تجويف حبة اللفت بالملعقة، لا أستعمل السكين حتى لا أقوم بثقبها. هي ثابتة. سأعصر فيها الليمون حامض حتى لا تتأكسد. بعد أن قمت بتجويف حبة اللفت الأولى من الداخل أو أزلت جوفها، سأقوم بتجويف الحبة الثانية بنفس الطريقة.
هذه هي الثانية. سأغطيها. أضع هنا السكر. يمكنكم إزالة عصير الحامض، أنا لن أزيله للأمانة. سأضع السكر. أتركه يذوب. أغطي هكذا. إما أن أضعها في الثلاجة، ولكن ما دام الجو باردا فلن أضعها في الثلاجة. سأنزع هذا الغطاء لكي أضع العسل. سأغطيها وأتركها 12 ساعة وأتناولها، أو يتناولها كل من يعاني من الكحة. فهي علاج طبيعي مضاد حيوي طبيعي، بين اللفت، اندماج بين اللفت والعسل الحر لصنع دواء طبيعي أو مضاد حيوي طبيعي ضد الكحة. لن أضعها في الثلاجة لأن الجو بارد جدا. سأعيد غلقها وأشرب من هذه أيضا. بالنسبة لهذه تحضر كل مرة، ويراعى إذا كانت عندكم حساسية من الليمون يمكن إلغاؤه. أما الوصفة الثانية التي فيها اللفت والعسل فهي تحضر كل 3 أيام، عندما تنفد أو تنتهي تحضر من جديد. هنا انتهى الفيديو، أتمنى أن يعجبكم وتضعوا له إعجاب وتشاركوه في مواقع التواصل الاجتماعي حتى تعم الفائدة، فالدال على الخير كفاعله. إلى اللقاء في الفيديو المقبل بإذن الله عز وجل.